هيك، قولي لي ليش عم تتصرف هيك؟ قولي لي لا عم تتصرف هيك. قولي لي بكلمتك، قولي لي لا عم تتصرف هيك. كان كل قولي لي لا عم تتصرف هيك. لا عم تتصرف هيك. okay، هلا بدل ما تقولي لي بعد مرة قولي لي لا عم تتصرف هيك. لا عم تتصرف هيك. قولي لي اياها بالغنية. نسي معنى الغنية الكلام. كان كل يوم يوعدني يوعدني بألف وعد. تحديني فيها، كان كل يوم يوعدني يوعدني بألف وعد. كان كل يوم يوعدني. بلا ما تدلي. وما بعرف. okay. شبقيني بهاي، كان كل يوم يوعد. كان كل يوم يوعدني يوعدني بألف وعد. حل عني. شو لاحظتوا كيف بده يكون؟ فهمت علي شو بقصد؟ ها؟ بقول لك حبيبتي تقبريني بلا ما تزعلي. هلا عم تراضيني؟ اسأليني، هلا عم تراضيني؟ هلا عم تراضيني؟ قولي الغنية هيك. كان كل يوم يوعدني يوعدني بألف وعد. شو اضحكي فيها؟ كان كل يوم اضحكي بالأول. كان كل يوم يوعدني. كان كل يوم. انت عم تضحكي اضحكي اضحكي اضحكي، قولي كان كل يوم. okay. كان كل يوم يوعدني يوعدني بألف وعد. اضحكي، انتوا عم تضحكي. قولي كيف يعني غني وانا عم ايه انت غني، انت عم تضحكي. كان كل يوم يوعدني. لكن نسيت الطبقة الصوتية، غيري طبقة لأنه ما مع بعضك عم تنوحي. بعد مرة. زحي معك. okay. okay قولي. كان كل يوم. كان كل يوم. برافو برافو، كملي. ايه قولي. كان كل يوم يوعدني يوعدني بألف وعد. لاحظتوا كيف عم غني، عم تصعب علي، عم تصعب شو بقصد؟ غني غني بس غير المضمون تبع الغنية. قصدي مين بعد في مرق؟ آية بعدين في صوت، في صوت.